يسعد هالصباح عشاق الورود، عشاق الورد الجوري. هاي الحديقة مليانة، خلينا نقرب ونشوف سوا. بتجنن. شوفولي هالجمال. كل سنة لازم اجي لهون بس لشوف هالمنظر اللي غير شكل حقيقة. خيل الله. شوفوا هيك قربت سور حواليه كله جوري بأشكال ألوان، بعطر شذي فظيع. دخيل الله. يا إلهي. ما شاء الله. خلف المتحف هاي الحديقة، ولكن ما حدا بيقرب على شي ولا حدا بيخطر له. يا إلهي. إنه يقطف ولو وردة واحدة. بيجوا بيتفرجوا، بيصوروا وبيتصوروا، بياخدوا هالطاقة الإيجابية الرهيبة جدا. خيل الله. عالم تاني، شو بدكم بالحكي؟ أصلا الحكي والكلام بيضيع. سبحان الله. خيمة من الورد الجوري أشكال ألوان، دخيل الله. يا جميلتي. سبحان الله. هون مقابيل حديقة الورود، كمان حديقة تانية ولكن أشجار، أشجار مثمرة، تفاح، راس. في هون لقدام جوز، يا عيني. ما شاء الله مليانة. وهون توت. هلا على هالشوبات الجايين على أوروبا، هاي الأشجار كلها تستوي. سبحان الله. ما شاء الله مليانة. خليني اختم لكم ياها بهي الزاوية. شجرة تين، يا عيني عالتين. وتحت الشجرة شوفوا هالجمال. هاي الكرسي للي بده يقعد. هاي ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. كل ما بقول خلاص بلاقي منظر أحلى من التاني. بشوفكن على خير، وكل عام وانتو بألف خير. نصيحة، لا توفروا الوقت الحلو أبدا. العمر مرة والحياة ما بتتكرر، استغلوها وعيشوا الأيام بكل تفاصيلها. الله معكم، باي باي.